فيه. وعلاه يا وليدي هكا؟ وعلاه راك داير في روحك هكا؟ وعلاه؟ شنو هاد الحالة اللي راك فيها يا راجل؟ روح تشوف وليدك واش راه داير في روحه، روح. واش كاين؟ شوف، روح شوف. يا خا تبهديله يا تبهديله. قلة التربية هذه، هذا كاع الفشوش تاعك. علاه يا وليدك تقرا في الكتابات؟ وعلاه انا ربيتك هكا؟ خرج مع صحابك، دور، اشرب، تكيف، دير الشمه. شوف وليد خالتك شحال الله يبارك ما شاء الله، يتكيف، يشم، يشرب، يدور مع البنات، يديرهم كامل. ولا غير سيت نتكيف، سيت بصح ما عجبنيش، ما قدرتش. ها معليش، الدخان قلنا معليش، والشمه كيفاه؟ surtout الشمه، الشمه اكثر منها ما قدرتش. شمه تاني ما عجباتكش. راني انا يما كي كنت صغيرة كنت ندير الشمه، كنت شمامجيه عاق ولا واش قالوا؟ زدتي كبرتي في عيني. على بالك عن بالك عيني راهم يوجعوا فيا وراسي راه يوجع، هذا كاع على جال التليفون كونيكتيت به 5 دقائق. لا لا يا وليدي، وتليفون واش دخلو؟ علاه مسكين تليفون واش دار لك؟ تليفون ما دار لك والو، هادو كاع على جال الكتابات اللي تقرا فيهم، الكتابات اللي تقرا فيهم هما اللي يوجعوا لك عينيك. لا لا، تليفون تليفون، انا بالي كتابات ما عندهم ما دخلهم. واش بيك؟ قلت لك نقص الكتابات، قلت لك علاش ما تحكمش تليفون تدخل تهضر مع البنات تكسر. خلينا منها، نقعد نقرا كتابات، نريفيزي دروسي، نقعد في الدار خير. انا باباك لو كان ما كانش يزطل بكري ما نتزوجش به، كي شفتو كان يزطل تزوجت به. انا بكري كنت نمشي مع خمسة نساء. خلات عليه. ماشي انا، صاحبي ولا غير الحلم تاعي نشوفك حاكم تليفون وتقصر، حاكم play هكا مانيطا وتلعب، ولا تخرج تسهر دور مع البنات، اسطل، اتكيف، اشرب، l'essentiel حمر لي وجهي يا وليدي، حمر لي وجهي. شوف وليد خالتك، شوف شوف وليد خالتك محمر لها وجهها. خلاص، ومن بعد نهبط نشري كارو من تحتها ونسيي نتكيف، l'essentiel تفرحي بيا.